السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الكرام، وفي محاضرة جديدة تتعلق بمهارات الاستيعاب في اللغة الإنجليزية. وطبعا منهاجنا اللي تكلمنا عنه بالمحاضرة السابقة اللي هو Select Readings، منهاج مهم جدا. تكلمنا عن القطعة الأولى وشرحناها وحلينا التمارين مالتها، واليوم عندنا تكملة أو قطعة جديدة، chapter جديد اللي هو Student Learning Teams. فاللي أرجو قبل ما نبلش المحاضرة أنه تاخذ ملاحظات، write down notes and this is very important for you. وهذا شيء مهم جدا لك انه تدون ملاحظات وتستمع لهذه المحاضرة وتفهم مفردات وتتعلم مفردات اكثر واكثر. اليوم هو الموضوع student learning teams، يعني فرق التعلم الطلابية. before you read، قبل ما تقرأ، فعندنا هنا تعريف as you see here. a team is a small number of people. الفريق هو عدد قليل من الناس with complementary skills، مع مهارات تكميلية أو مكملة واحدة للأخرى، who are committed to a common purpose. وطبعا هؤلاء هم الناس ملتزمين بغاية معينة common purpose أو مشتركة، set of goals مجموعة من الأهداف، and approach والطريقة اللي يصلون بها لهذه الأهداف. read the definition of a team above. اقرأ هذا التعريف للفريق فوق مثل ما نشوفها. match the teams on the left with the goals on the right in the chart below. فنسوي matching لهذه التيمز مع الأهداف المناسبة لها. نختار يعني الأهداف المناسبة لهذه الفرق. مثلا نشوف World Cup Team، مثلا فريق كأس العالم، شنو الهدف مالته؟ 4 to compete in and win the soccer championship. فهنا مثل ما نلاحظ يتنافس مع ويفوز ببطولة مثلا كرة القدم. software production team، مثلا فريق الإنتاج السوفتوير، to develop computer applications، مثلا يطور تطبيقات حاسوبية. team of doctors in an emergency room for example. فريق الأطباء في مثلا غرفة طوارئ. فبدل ما نلاحظ هنا أنه to save the lives of patients، هو ينقذ أرواح المرضى أو حياة المرضى. okay. search and rescue team in the mountains، ففريق عندنا الإنقاذ والبحث في الجبال. to find هنا to find يعني يجد help lost or injured climbers، ويساعد المتسلقين المصابين والمفقودين. هذا هو فريق الإنقاذ. فهذا طبعا قبل ما نبدي طبعا أو قبل ما تبدأ بقراءة القطعة تطلع إلى هذه الأسئلة. what makes مثلا for example what makes a team successful for example. شنو اللي يسوي هذا الفريق ناجح؟ what are some teams why are some teams more successful than others. ليش بعض الفرق ناجحة والبعض الآخر يعني غير ناجحة. share your ideas with a partner. شارك يعني هذه أفكارك مع شخص آخر. read the title of the article. أقرأ عنوان القطعة. then look over the article quickly. ومن ثم أقرأ القطعة بشكل سريع، أطلع عليها. what do you think the article will be about. يعني إيش تعتقد أنه هذه المقالة ستكون عن شنو. share your ideas with a partner. إيش يعني شارك أفكارك مع شخص آخر. مثل ما قلنا إنه complementary skills اللي هي different abilities that strengthen the team، هي قدرات مختلفة تعزز وتقوي الفريق. هذه هي القطعة نبدي بها. مثل ما تلاحظون هذا هو the title of the article Student Learning Teams. Research has shown that college students can learn as much or more from peers as they do from instructors and textbooks. فإنه أثبت البحث أنه الطلبة الجامعيين يعني college students can learn as much، ممكن أن يتعلمون بشكل يعني كثير أو متساوي أو بكمية متساوية مما يتلقوه من أساتذتهم أو المناهج أو أكثر لربما. هذا تعلمهم يكون عن طريق زملائهم هم peers أو classmates. فممكن أن يتعلمون يعني بقدر ما يتعلموا من their instructors أساتذتهم ومنهاجهم textbook أو ربما أكثر. when students work effectively، يقول عندما الطلبة يعني يعملون بشكل مؤثر in a supportive group، في مجموعة ساندة يعني تسند
يعني هذه المجموعة تسند واحد للآخر. The experience can be a very powerful way. فهذه الخبرة والتجربة ممكن أن تكون طريقة قوية to improve academic achievement، إنه تحسن من الإنجاز الأكاديمي and satisfaction with the learning experience، وأيضا يعني مستوى أيضا الرضا والقبول فيما يتعلق بتجربة التعلم. Recent interviews يعني مقابلات حديثة with college students at Harvard University مع طلبة جامعيين أجرتها جامعة هارفارد revealed that أظهرت إنه nearly every senior، هنا يقول كل طالب مرحلة رابعة، وطبعا هنا بس نقطة إنه نعرف تقسيم الطلبة في المرحلة الأولية اللي هم freshman اللي هو مرحلة أولى، وعندنا sophomore اللي هو طالب مرحلة ثانية، وعندنا junior طالب مرحلة ثالثة، وعندنا senior اللي هو طالب مرحلة رابعة. فهنا أجرت المقابلات مع السينيور who had been part of a study group، كانوا جزء من مجموعة دراسية، يعني team work أو team considered this experience crucial، فاعتبرت هذه التجربة أنه مهمة جدا to his or her academic progress في التقدم الأكاديمي إذا كان الطالب أو الطالبة and success، وطبعا لنجاحهم أيضا مهم. The list below describes several important activities، فعندنا لستة أو قائمة تصف بعض النشاطات activities that you and your study group، إنه أنت كطالب وأيضا مجموعة اللي تدرس وياها or learning team أو فريق التعلم can collaborate on، ممكن يتعاونون عليها ويشتغلون عليها، اللي هي هذه الactivities. activities for a learning team، عندنا نشاطات لفريق التعلم، مثلا sharing class notes، يعني تشاركون بيناتكم اللي هي ملاحظات تاخذوها في الصف. team up with يعني get together with، يعني التقي، عندما تلتقون مع واحد مع الآخر. team up with other students immediately after class، إنه بعد الكلاس تلتقون مباشرة to share and compare notes، إنه تشاركون بيناتكم هذه الملاحظات وتقارنوها. طبعا one of your team mates may have picked up something you missed or vice versa، لربما أحد زملائك classmate أو teammate لربما افتهم شيء إنه أنت فقدته أثناء الشرح أو بالعكس. فهنا عندنا كلمة pick up مطيها هنا understood، إنه فهم شيء بالصف pick up. team up with مثل ما قلنا get together with. peers اللي هو classmates زملاء، vice versa أو العكس صحيح إلى آخره. فطبعا number 2 هذه أول نقطة نتعلمها. number 2 comparing ideas about assigned readings، يعني تقارن أفكار على فد قطع أو قراءة يعني نعطيها إلى كواجب. after completing each week's readings، بعد ما تكمل يعني قراءة في الموضوع معين أسبوعي طبعا team up with other students، التقي مع الطلاب الآخرين to compare your highlighting and margin notes، حتى تقارن الملاحظاتك اللي أنت سجلتها بالملاحظات أو بالهوامش، يعني شلون نقول بالصفحة، أو اللي أنت سويت الهايلايت اللي أشرتها. see if you all agree on what the author's major points، يعني شوف إذا أنه أنتم كلكم توافقون على مثلا نقاط رئيسية للمؤلف and what information in the chapter you should study for exams، أو مثلا شنو المعلومات في هذا الشابتر أنت لازم تدرسها للتحضر للامتحان. doing library research، طبعا تسوي بحث مكتبي. studies show that، دراسات أثبتت أو أظهرت that many students are unfamiliar with library research، أنه كثير من الطلاب هم يعني غير مألوف عندهم أنه البحث المكتبي، أنه تروح المكتبة وتبحث عن مصدر. and sometimes experience library anxiety، وبعض الأحيان يصير عندهم توتر من يدخل المكتبة، ما عنده هذه التجربة، ما عنده هذه التجربة. نعم. forming library research teams، فأنت مشكل فرق بحثية في المكتبة is an effective way to develop a social support group، وهذا شيء طبعا مؤثر ومهم جدا، التطور
مجموعة يعني إسناد اجتماعية for reducing this fear حتى تقلل من هذا الخوف اللي هو الخوف من المكتبة and for locating and sharing information أو مثلا تحدد معلومات وتشارك هذه المعلومات. النقطة الرابعة اللي هي من النشاط من هذه الفرق learning team meeting with the instructor لن تلتقي بالأستاذ مالتك. Having your team visit the instructor during office hours to seek additional assistance in preparing for exams is an effective team learning strategy. فأنت من تسوي زيارة لأستاذ خلال طبعا الساعات الاجتماعات اللي يسويها يعني في مكتبه to seek additional assistance طبعا تلتقي حتى أنت تبحث عن شنو مساعدة إضافية in preparing for exams يعني على سبيل المثال تتحضر لامتحان معين. فهذه استراتيجية مؤثرة في الفريق for several reasons طبعا لأسباب عدة. If you are shy or unassertive فهنا إذا أنت مو متأكد من شيء أو خجول it may be easier to see an instructor فيكون من السهل أن أنت أنه تلتقي بالأستاذ in the company of other students مع مجموعة من الطلبة. Your team visit also sends a message وطبعا الزيارة هذه للفريق مالتك وأنت وياهم يرسل رسالة to the instructor الأستاذ that you are serious about learning إنه أنت جاد على التعلم طبعا مع الفريق الآخر. Number 5 reviewing test results فعندنا مراجعة النتائج مثلا الاختبار. After receiving test results بعد ما يعني شفت النتائج اختبارك وامتحانك the members of a learning team can review their individual tests together فيصير مراجعة لهذه النتائج الامتحان سوية مع هذا الفريق فهنا review their individual tests together to help one another identify the sources of their mistakes حتى يساعد واحد الآخر يحدد مصدر أخطائهم and to identify any model answers أو يحددون إذا أكو أي أجوبة نموذجية ممكن يعتمدون عليها يجنبون الخطأ بالمستقبل that received maximum credit. You can use this information to improve your performance فأنت تقدر تستخدم هذه المعلومات حتى تحسن من أدائك on subsequent tests في امتحانات قادمة أو assignments أو مثلا واجبات يومية قادمة. Not all learning teams however are equally effective فليس كل يعني الفرق التعلم اللي هم يعني مؤثرين أو فعالين بشكل متساوي. Sometimes group work is unsuccessful بعض الأحيان إنه فريق عمل غير ناجح أو يفشل في الوصول إلى full potential okay because insufficient thought فهنا عندنا فريق يفشل في الوصول إلى إمكانية يعني الكاملة أو الفعالية الكاملة لأن هناك insufficient thought يعني تفكير غير كافي was given to how teams should be formed فيما يتعلق إنه كيفية يعني تشكيل هذه الفرق or how they should function أو كيف تكون أدائها ووظيفتها. The following suggestions فأكو هنا اقتراحات are strategies اللي هي استراتيجيات for maximizing the power of peer collaboration من أجل توسيع قوة وزيادة قوة التعاون بين الزملاء. Number 1 for example يعني عندنا أول مثال لهذا الاقتراح informing teams في عملية تشكيل هذه الفرق seek peers who will contribute quality and diversity فأنت من تريد تلتحق بفريق معين ابحث عن الزملاء اللي هم يساهمون في الجودة مثلا أو في التنوع okay diversity look for fellow students for example ابحث عن زميل who are motivated محفز عنده motivation حافز who attend class regularly يحضر الكلاس بشكل منتظم or attentive ينتبه للكلاس and participate actively while in class ويشارك بشكل نشط في الصف and complete assignments on time يكمل هذه التحاضير اليومية assignments بالوقت المناسب okay لاحظ لي attentive assignments regularly إلى آخره include teammates from both genders طبعا من يصير بالتيمميت يكون مختلط genders ذكر أنثى as well as students with different personality characteristics كذلك طلبة اللي عندهم خصائص في الشخصية مختلفة
such variety مثل هيك التنوع will bring different life experiences. راح يصير عندنا شنو تجارب حياة مختلفة and different styles of thinking وأنماط تفكير أيضا مختلفة and learning strategies to your team وأيضا استراتيجيات متعلمة مختلفة في فريقك which can increase both its quality and versatility وأيضا راح يكثر من جودة هذا التيم. أوكي وأيضا الكفاءة هذا التيم. Furthermore, choosing all your friends or classmates فأنت من تختار فقط أصدقائك have similar interests اللي عندهم خلينا نقول يعني شلون نقول مثل ما يعني similar interests يعني اهتمامات متشابهة فهنا ما يشجعون انه انت تختار صديق بالاهتمامات المتشابهة. كما نلاحظ similar interests and lifestyles can often result in a learning group that is more likely to get off track. get off track راح يصير يعني شرود بالانتباه يعني distraction. اوكي اذا هم نفس يعني نفس شلون نريد نقول هذه الاهتمامات المشتركة هذا راح يسبب لنا هذه المشكلة. وكذلك أيضا onto topics that have nothing to do with the learning task وأيضا راح يصير عندنا مواضيع ما لها أي علاقة بالمهمة التعلم اللي أنت يعني رايد توصلها. أوكي فهنا هذه هي المشكلة من يصير عندنا تشابه بالمهام أو بالاهتمامات كما نلاحظ هنا. فعندنا هنا كذلك keep your group size small خلي دائما إنه الجروب مالتك قليل يعني من 3 to 6 classmates خلي يكون العدد من 3 إلى 6. smaller groups مثلا عندنا allow for more face-to-face interaction راح يسمح لنا بلقاءات يعني face-to-face and eye contact راح يكون تواصل يعني بصري مثلا and less opportunity for any one individual to shirk his or her responsibility وما راح يكون هنا أي شخص يعني يبتعد أو يتماهل في مسؤوليته. okay also it's فهنا عندنا shirk his or her responsibility كما تلاحظون هنا معناها not do the work he or she agreed to do. اوكي ما يسوي هذا العمل اللي هو اتفق عليه يسويه فشلون يقول يتنصل من المسؤولية. also it's much easier for small groups to get together outside of class فهنا من السهل جدا لهذه الفرق الصغيرة to get together outside the class أن تلتقي خارج الكلاس. consider choosing an even number of teammates فهنا يعني أخذ بعين الاعتبار اختيار أيضا العدد يعني شلون نقول الزملاء so you can work in pairs تشتغل يعني اثنين يناقشون في موضوع معين in case the team decides to divide its work into separate parts إذا مثلا الفريق قرر أنه يقسم العمل إلى شنو أجزاء منفصلة for different members to work on ليعطي كل عضو من الفريق يوزع المهام مثل ما نريد نقول فيصير separate parts أجزاء منفصلة. A suggestion الثالث will hold individual team members accountable for contributing to the learning of their teammates فخلي كل فرد من هذا الفرد individual في هذا الفريق لأعضاء الفريق مسؤولين على accountable for and responsible for contributing to مساهمة في learning of their teammates إنه تعليم أيضا زملائهم. research on study groups at Harvard University indicates that البحث في على مثلا المجاميع الدراسية في جامعة هارفارد indicates that يدل على أنه they are effective only if each member has done the required coursework in advance of the group meeting. okay فيكونون هم هنا الطلبة فعالين إذا كل عضو هنا سوى يعني الشيء المطلوب عليه okay في الجروب meeting في اللقاءات هذه المجموعة. One way to ensure proper preparation is to ask each member فأي يعني الطريقة إنه نضمن هذا الاستعداد الصحيح is to ask each member to come to the group meeting prepared with specific information إنه نطلب منه إنه يجي لهذا الجروب لكن يكون شنو prepared with مستعد أو مجهز بشنو specific information معلومات محددة to share
حتى يشاركها with teammates مع الزملاء الآخرين as well as with the questions وأيضا أسئلة on which they would like to receive help from the team، وأيضا أسئلة يحددها يريد لها مثلا جواب من الفريق. Another way to ensure that each teammate prepares properly for the meeting is to have individual members take on different roles or responsibilities. وطبعا طريقة أخرى نضمن أن كل فريق يستعد بشكل صحيح لهذا الاجتماع هو نخلي هؤلاء الأعضاء أنه take on different roles، يعني يأخذ عنده أدوار ويكون عنده مسؤوليات responsibilities. For example, each member could assume special responsibility. فيكون هنا كل عضو عنده فد مسؤولية for mastering a particular topic، لإتقان موضوع معين. master يعني يتقن شيء، section أو جزء معين، skill مهارة معينة to be taught to the others حتى تدرس تنقل إلى الآخرين. This course may be the perfect place for you to form learning teams. فهذا راح يكون النقطة المعينة أنه مثالية for you to form learning teams حتى تشكل فرق تعلم and to start putting principles of good teamwork، حتى تخلي مبادئ لفريق العمل الجيد into practice تبقى على الواقع. The teamwork skills مهارات فريق العمل you will build أنت تبنيها in this course can be applied to your future courses، وأيضا مهم جدا في يعني شلون نقول في المستقبل، أيضا في عملك في المستقبل particularly those which you find most difficult، وخاصة النقاط المعينة راح تشوفها أنت صعبة جدا. What's more, national surveys of employers consistently show that being able to work effectively in teams is one of the most important and valued skills in today's work world. فأيضا أثبتت كثير من الدراسات مثلا استسقائية أو إحصائيات مثلا عندنا لمدراء مسؤولين عن مثلا موظفين إلى آخره أنه العمل بشكل فعال مع الفرق هو أحد المهارات المهمة وذات قيمة في العمل في الوقت الحاضر في كل العالم. طبعا هذه معاني اللي قلنا عليها hold someone accountable يعني يكون responsible, mastering particular topic, becoming an expert in a specific subject area يعني يتقن شيء، mastering يتقن شيء، putting principles تضع مبادئ into practice تطبقها على الواقع، مثل ما نقول incorporating ideas and words into real life actions. okay. طبعا عندنا هذه القطعة انتهت، وعندنا هنا تمرين اللي هو true and false or impossible to know، انه تختار صحيحة خطأ او من الصعب انه نعرف هذه هل هي صح او خطأ. read statements below and write true, false or impossible to know مثل ما فهمناها مثل ما قرأناها. طبعا انا انصح انه اذا ما فهمت القطعة بشكل كامل تعيدها عدة مرات حتى لما تحل التمرين أنت عندك المعلومات الكافية. One of the main purposes of the reading is to encourage students to form learning teams. فأحدى المين purpose يعني الغايات الرئيسية أو الغرض الرئيسي هو للقراءة أنه تشجع students to form learning teams، أنه تشكل فرق تعلم. يعني نرجع هل هي موجودة من ناحية الريدنج؟ احنا نعرف انه learning صح ولا لا، لكن هل يوجد ما قال عن الريدنج؟ هذه انه research انه learn textbooks effectively مثلا عندنا crucial academic. اوكي ف هنا comparing ideas about assigned readings. اوكي صارت عندنا شنو هنا هذا reading. اوكي after مثلا عندنا after complete each week's readings, team up with other students to compare your highlighting main notes. So if you all agree and what information in the chapter you should study for exams. فعندنا هنا نقطة تتعلق بالريدنج نعم ذكرها بالقطعة. فقال إحدى الغرض الرئيسي one of the main purposes of the reading is to encourage students to form
وتشجيع الطلبة to form learning teams. ف نعم أكيد يعني إذا كان بالريدنج أو إذا أيضا بالقطعة أيضا، أنه أحد الغرض القطعة هي هاي نفسها مالتنا تشجع الطلبة to form learning teams، فهنا true. أوكي، فأول واحدة true. In a recent study, virtually all Harvard University students said all. نركز على كلمة all، إنه that joining a study team helped them be more successful. فهنا هل هم كل الطلبة من senior؟ طبعا هم senior، هم قالوا إنه joining a study team في عملية الالتحاق مع الفريق الدراسة يساعدهم أن يكون ناجحين بشكل أكثر. ف هنا نقول false، نقول senior not all. Okay. Number 3, according to the article, a team that includes men and women will probably be more effective than a team with only men. فطبقا المقالة إنه الفريق اللي يضمن men و women، إحنا قلنا عليه شنو؟ gender، صح ولا لا؟ will probably be more effective، راح يكون أكثر فعالية إذا كان هذا الفريق فقط من الرجال. نعم true. فلذلك هو نصح إنه يكون different genders، فأكيد راح يكون more effective. To be successful, learning teams need a strong leader. حتى تكون ناجح فرق التعلم تحتاج إلى قائد قوي. ما أعتقد تطرقنا إلى مسألة إنه leader، فممكن نقول impossible to know. النقطة الرابعة، آخر نقطتين راح أتركها لكم إنه تشتغلون عليها، وبالاعتماد طبعا على القطعة وفهمكم للقطعة وما موجود بالقطعة. Consider the issues. Work with a partner to answer the questions below. فهنا عندنا issue معينة، قضية معينة، اشتغل مع شخص آخر حتى تجاوب على الأسئلة. طبعا هذا بعد فهمك للقطعة عندنا بعض الأسئلة وتشتغل وياها مع شخص آخر. مثلا the authors describe several learning team activities that can improve your academic performance. فمؤلفين هاي القطعة وصفوا عندنا نشاطات لفريق التعلم تحسن من أدائك الأكاديمي. Which team activity would you help most؟ ما نوع النشاط أنت يعني تشجع أو تريد تساعد يعني في تشجيع هذا النشاط في فريق معين. Which activity would help you least? Why؟ فعندنا هذا النشاط العفو، شنو النشاط اللي تحسه يفيدك بالتعلم وشنو النشاط اللي تحسه أقل يعني. أوكي، احنا تكلمنا عن النشاطات، فإذا ترجع على activities هذه هي النشاطات. أوكي، عندنا sharing class notes, comparing ideas about assigned readings, doing library research. فهي هي النشاطات اللي تحسها مفيدة وياها النشاطات اللي هي أقل فائدة إلك. هذا طبعا مع شخص آخر يعني discussion ناقشة. Number 2, the reading provides information on what you should do to form and maintain an effective study team. فالقطعة إنه تعطي معلومات إنه شنو لازم إحنا نسويه حتى نشكل ولا نستمر في الإبقاء على هذا فريق الدراسة الفعال. Make a list of 3 to 5 things you shouldn't do when putting together and maintaining a learning team. فخلي قائمة ل3 إلى 5 أشياء أنت لازم ما تسويها عندما يعني أنت داخل في فريق تعلم. أوكي، فأنت تقترح إنه هذه أوكي لازم أسويها، فائدة إلي وهذه يعني ما تفيدني أوكي من ناحية التيم. Number 3, the authors say that teamwork is one of the most valued skills in today's work world. فمؤلفين هذه القطعة قالوا إن teamwork is one of the most valued skills، إنه قالوا إنه فريق العمل هو أحد مهارات ذات قيمة in today's work world، في المجال العمل في العالم في الوقت الحاضر. Why do you think this is true؟ ليش تعتقد إنه هذا صحيح هذا الشيء؟ فعبر عن، تكلم مع شخص آخر، اكتب ليش هذا صحيح، عبر، وحتى هذا الشيء مهم جدا تشتغل عليه. طبعا skimming يعني نتوقف في هذه الصفحة إن شاء الله في مقطع آخر جديد نكمل يعني حلول التمارين لهذه القطعة، وأتمنى استفاديتوا من الشرح، استفاديتوا من أيضا موضوع هذه القطعة حقيقة يعني موضوع شيق ومهم للطلبة في الجامعة
مهم جدا، وأنه فريق التعلم يعني عامل مهم في عملية التعلم للطالب. شكرا جزيلا للاستماع، ونلقاكم إن شاء الله في محاضرة قادمة. Thank you so much for listening.